هو الحكومة هذه ملتزمة الصمت في عديد القضايا، وخاصة فيما يخص الشأن الليبي، وكذلك الحكومة هذه مرتبطة إلى حد ما بتموقع على مستوى الأحلاف في المنطقة. احنا قبل كان عندنا الحلف القطري التركي، توا ثم الحلف الاماراتي السعودي الى حد ما. وضح يا سفيان، خاطر العباد tellement الشكشوكه الليبية غير واضحه. هذا وزير اعلام تابع لحكومة طبرق، اللي هي محسوبة على خليفة حفتر، اللي هي محسوبه، خلينا نكونوا واضحين، على الحلف الاماراتي السعودي المصري. علاش نقول لك انا سيد رئيس الجمهورية في حوار شخصي معه، حوار شخصي، قال لي راهو الامارات عندهم طلبات وانا ما نجمش نحققها. هذا سيد رئيس الجمهورية سي باجي قايد السبسي في حوار شخصي معه قال لي راهو الامارات، قلت له مش قلتوا عندكم معونات وما معونات وتحدثتوا على دول؟ قال لي ما l'agenda نتاعهم السياسية باهظه، ما نجمش نعملها انا. طالبين السيناريو المصري في تونس، فهمت؟ ورئيس الجمهورية قال ما نجمش نمشي فيه هذا. هو قال off the record، لكن انا نقول لك هذا موجود. علاش؟ على خاطر احنا قعدنا في ال ping-pong، الكره بين الكره.